في هاد لا فيديو هادي غادي نتعرفوا مزيان على هاد لي 4 بارفان ديال مونغيرلان، حيت ماشي كلهم بحال غنعرفوا الاثمنه ديالهم وكل واحد فيهم لقينا فصل كيصلح، واش الشتا واش الصيف. ليسونسيال خليكم معايا حتى لا فان ديال لا فيديو كومسا نتعرفوا عليهم مزيان. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير ان شاء الله. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم باحسن الاحوال ان شاء الله. كي دايرين بعدا مع هاد البرد؟ ما تديوش على يدي الا بانوا لكم زرقوا بالبرد. كاين واحد البرد اللي الحمد لله عليه والحمد لله على كل حال. الوغ كيف ما شفتوا معنا اليوم جبت هاد لا كوليكسيون ديال مونغيرلان، هاد البارفان هذا اللي داير واحد لو سوكسي هاد الوقيته هادي، ولكن فيو ان هاد البارفان فيه بزاف ديال لي فيرسيون، شوز اللي كتخلي الناس كيتلفوا فيهم. باغ اكزومبل بحال دابا كنسمعوا دي زافي على مونغيرلان زوين كنشريوه باغ اكزومبل باغ انترنيت اولا كنشريوه من شي بارفومري، باغ لا سويت ملي كنجيبوه للدار ما كيكونش هذاك لو بارفان اللي سمعنا عليه اولا ما كيتوالمش معانا اولا يعني كان بحال كتقولي كتكون واحد الصدمه اولا، لان فيه بزاف ديال لي فيرسيون. لا ريزون بور لاكيل اليوم جبت هاد لي 4 فيرسيون اللي سون ديسپونيبل عندي، غندويو عليهم وغنعرفوا كل واحد واش ديال البرد واش ديال الصيف، شنو لي نوت اللي فيه، واش كيتوالم معنا او لا. الوغ نبداو باول واحد اللي عندي هنايا هو مونغيرلان. الوغ فوالا جو بونس فوالا سي مونغيرلان او دو تواليت بلوم اوف روز. الوغ هاد لو بارفان هذا سي او دو تواليت، سي بلوم اوف روز، فيه لا فيرسيون او دو بارفان اي او دو تواليت. هاد لو بارفان هذا اللي كي تي لونسي في 2019، يعني جوست ريسامون، يعني ماشي بزاف، يعني هذه واحد اون اني باش تلونسا هاد لو بارفان هذا. هاد لو بارفان كي نقولوا عليه فلورال مليون في المية، ميم سي حنا كنعرفوا ان غيرلان اولا لي بارفان ديال غيرلان اكثريتهم سو سون دي بارفان اللي كيكونوا فلورال، ولكن هذا سي ان بارفان لي فلورال 100%. فلانوت ديالو، فلانوت دو تيت اولا في مقدمه ديال العطر ديالو اون فوا كنرشوه كان كيكون فيه الحمضيات، يعني كيكون فيه الحوامض والخزامه. ديال ديبي اون فوا كترشيه في لانوت الاولى كنشمو فيه الحوامض وكنشمو فيه الخزامه. هذه هي لا نوت اللي كاينه في الاول، لافوند و لي زارغون. باغ لا سويت يعني في الوسط ديال العطر كنلقاو فيه الفلور دو نيرولي، نلقاو فيه الغوز والياسمين. وفي قاعده ديال العطر كنلقاو الفاني وكنلقاو البواد سونتال. يعني هذا هو لو ميلونج اللي كاين في الاول. يعني الا لاحظتوا معايا هذا لو ميلونج هذا ما بين باردون ما بين لي زارغوم وما بين الفلورال، يعني كيخليوه واحد لو كيخليوه سي ان بارفان اللي ديال البرانطون 100%، يعني سي ان بارفان اللي ديال البرانطون ديال الصيف وديال النهار. يعني كيعطيك واحد الاحساس بانتعاش، يعني كنعرفوا ان لي زارغوم كيعطيونا واحد الاحساس بالانتعاش في الاول، وبلوتو كيعطيو داك الانتعاش في لو بارفان كامل. يعني كيخليوه سان بارفان اللي ديال النهار ديال الصيف ديال الربيع. هاد لو بارفان هذا شنقولوا في يعني متوسط الثبات، ماشي شي بارفان اللي قوي بزاف، هو متوسط الثبات. ومم القوه ديالو يعني الجهد ديالو حتى هو متوسط، يعني موديري، ماشي قاصح يعني كيتشم بزاف، وماشي خفيف عاوتاني بزاف. الوغ هذا بالنسبه لي نوت ديالو. الوغ بالنسبه للثمن ديالو كيف ما قلت لكم، يعني غنشوفوا كل بارفان والاثمنه ديالو. الاثمنه ديالو متواجد في 3 ديال الاحجام، متواجد في 30 ml، في 50 و في 100 ml. الوغ نبداو ب 100 ml هي اللي عندي هنايا، كدير تقريبا 110 اورو، يعني تقريبا 1100 درهم. في الحجم ديال 50 هذا الحجم هذا 50 ml كيدير تقريبا 80 اورو، يعني 800 درهم. والحجم ديال 30 اورو كيدير 65 بلوتو الحجم ديال 30 ml باردون الحجم ديال 30 ml صافي تلفت. الحجم ديال 30 ml كيدير 65 اورو.
يعني هذا هو لو ريزومي على هذا لو بروميير بارفان هذا. الوغ دابا ندوزو لهاد لو دوزيام بارفان اللي هو الوغ كيف ما كتشوفوا سي مون بارفان بلوتو مون غيرلان او دو بارفان فلورال. الوغ هذا حتى هو تقريبا نقولوا تقريبا نفس لي نوت اللي كاينين هنا، ولكن هذا زايد لانه فلورال، يعني زايد دي نوت فلورال اكثر من هذا. يعني اللي كنجبروا دائما في مقدمه ديال العطر كنلقاو الخزامه، كنلقاو اوسي لي زاغون، كنلقاو يعني البرغاموت، الموندارين، السيترون. كيف ما قلنا هاد لا نوت هذه كتعطي واحد الانتعاش في الاول البارفان. ثانيا في لا نوت دو كور، يعني في الوسط ديالو كنلقاو لي نوت فلوري، كنلقاو البيفوان، كنلقاو الياسمين، كنلقاو الفلور ديال ايلون. هاد الفلور هذه فلور العجيبه اللي كنلقاوها في اكثريه ديال لي بارفان. كنلقاو في الفلور دو نيرولي، كنلقاو البيش، كنلقاو الموغي، يعني فيه بزاف ديال لي فلور. وفي في القاعده ديال العطر كنلقاو الفاني، وكنلقاو الفلور دي ريز، وكنلقاو اوسي البوا دو سانتال اللي كيعطيه واحد لا نوت بوازي في الاخر. يعني ملي كيبقى معنا البارفان مور ساعات، يعني مور واحد 4 سوايع 5 سوايع كنشمو شويه ديك لا نوت بوازي بلوس ديك لا نوت بودري اللي كنلقاوها فيه. هذا حتى هو كيصلح للصيف، ويصلح للربيع، وكيصلح للنهار. يعني ديك لا نوت فلورال كتخليه بارفان اللي ربيعي او لا صيفي، نقدروا نديروه في الصيف او لا في الربيع اوسي بالنهار. حتى هو متوسط الثبات، يعني متوسط حتى يعني يقدر يبقى معاك حتى لا فان لا جورني. القوه ديالو سي ان بارفان اللي موديري، اللي ما قاصحش بزاف. حتى هو سي ان بارفان اللي الاكثريه كيعجب، فهمتي كلشي كيعجبو. يعني ملي كيكون بارفان اللي ما قاصحش بزاف اولا خفيف بزاف، يعني كنلقاو عليه دي زافي بوزيتيف. بالنسبه للثمن ديالو حتى هو متواجد في 3 ديال الاحجام. نبداو بهذا الحجم اللي عندي انا هنايا 50 ml، كيكون 87 اورو، يعني هي 870 درهم تقريبا. 30 ml كيدير 63 اورو، يعني تقريبا 630 درهم، يعني في لي زونفيرون ديال 600 درهم. و 100 ml يكوت 125 اورو، يعني 120 اورو تقريبا، يعني 1200 درهم. يعني انا كنعطيكم الثمن تقريبي. الوغ دابا ندوزو لهاد لو ترويزيام بارفان اللي هو مون غيرلان او دو بارفان. هاد لو بارفان هذا اللي تلونسا في 2017، يعني قبل منه. يعني كيف ما كتشوفوا كندير لكم من اللي خفيف شويه حتى اللي بلو انتونس. يعني عندنا هاد لو دو تواليت، عندنا فلورال، اي هادي مون غيرلان كلاسيك. هاد لو بارفان هذا اللي نقدروا نستعملوه في الشتاء وفي لو برانطون، يعني في ليفر، لانه قاصح شويه على هاد لي دو هادو اللي قبل اللي دوينا عليهم. بالنسبه للثمن ديالو سي لو ميم بري ديال مون غيرلان فلورال او دو بارفان، سي لو ميم بري ديالو تقريبا في لو ميم بري. الوغ في لي نوت اللي كنلقاو فيه هاد لو بارفان هذا الي ان بو اورينتال، يعني كنلقاو فيه في لي نوت في مقدمه ديال العطر اولا في لي نوت دو تيت كنلقاو لافوند، كنلقاو البرغاموت. في وسط ديال العطر اولا في لي نوت دو كور كنلقاو الفلور دي ريس، الياسمين والغوز. ولكن القاعده ديال العطر اولا لا نوت دو فون هي اللي كنلقاوها شويه اروماتيزي، يعني كنلقاو فيها الفاني، كنلقاو فيها الكومارين، كنلقاو فيها البواد سونتال، كنلقاو فيها لو بنجوان اللي هو العلك، كنلقاو فيها الريغليز، وكنلقاو فيها الباتشولي. يعني هاد لو بارفان هذا الي اروماتيزي على هاد لي زوتر هادو كيف ما قلنا هادو 100% فلورال، ولكن هذا داخل فيه ديك لا نوت ديال الريغليز، داخل فيه لا نوت ديال الفاني، ديال الكومارين، يعني كيعطينا واحد لا نوت اللي شويه حلوه، الي ان بو سكري.
و او ميم طون بودري بوازي، ولكن لا نوت اللي غالبه عليه هي الفاني، هي اللي كنشموها ميم سي هي كاينه في القاعده ديال العطر، ولكن كتبقى غالبه على هذا لو بارفان هذا. الوغ كيف ما قلنا هذا لو بارفان هذا نقدروا نديروه في ليفر، نقدروا نديروه في لو برانتون و ميم في لو طون، ولكن ما كنصحش به هذا في الصيف لانه شويه مجهد على هادو. بالنسبه للثمن كيف ما قلنا راه بحال مون بارفان فلورال، يعني لي ميم بري، حتى هو متواجد في 30 50 و 100 ml. الوغ في اخر بارفان اللي عندنا هنايا هو مون غيرلان او دو بارفان انتونس، يعني هذا هو لو بلو انتونس فيهم، و ميم بارابور لو بري ديالو يعني هو اللي زايد عليهم في الثمن، يعني هو اللي بلو شير عليهم. الوغ هذا البارفان هذا اللي شتوي بامتياز، يعني هذا سي ان بارفان ديال ليفر 100% ديال ليفر و ديال لوطون، يعني تقدروا ديروه في الخريف وفي الشتاء لانه هو اللي قاصح عليهم وهو اللي كيبقى معاك مده طويله في لا نوت ديالو. الوغ كيف ما هضرنا على هاد او دو بارفان، الوغ انتونس يعني تقريبا لي ميم نوت اللي كاينين في هذا هما اللي كاينين في هاد لو ديرنيي بارفان، باغ كونطخ غير هما بواحد الحده اللي شويه مجهده، وهذا راجع انهم دايرين في ني لا نوت اللي كانت غالبه على او دو بارفان او بلوتو على مون غيرلان او دو بارفان هي الفاني. سي لا ميم شوز حتى هذا لا نوت اللي غالبه عليه، يعني دايرينها في وسط العطر، يعني دايرين الفاني بجميع انواعه دو تايتي مدغشقر، يعني كاين الفلور دي ريز، كاين الياسمين، كاين الغوز. في المقدمه ديالو دائما الخزامه لافوند والموندارين والبرغاموت، وفي القاعده ديال العطر لا ميم شوز، يعني كاين الباتشولي، كاين الريغليز، كاين العلك، وكاين البواد سانتال دوسترالي، وكاين المسك زايدين فيه المسك. الوغ هادشي اللي كيخليه بلو انتونس على لي زوطخ بارفان، يعني شويه قاصح عليهم وكيخليه كيف ما قلنا بارفان ديال الشتاء. بالنسبه للثمن ديالو هذا لو فلاكون هذا ديال 100 ml الكوت واحد 142 اورو، يعني تقريبا 1400 درهم 100 ml. 50 ml الكوت تقريبا 1000 درهم، و 30 ml يعني الحجم الصغير الكوت 75 اورو، يعني واحد 750 درهم. الوغ فوالا جيسبر نكون بينت لكم لا ديفيرونس ما بين هاد لي 3 بارفان، بلوتو ما بين هاد لي 4 بارفان، ميم سي هما راه ما كاينينش غير 4، يعني كاين بزاف ديال لي فيرسيون في هاد العطر هذا ديال مون غيرلان، ولكن هاد لي 4 اللي متوفرين عندي هما اللي درت لكم عليهم اون ديسكريبسيون، نتمنى تكون فيهم ان شاء الله ولو بشويه، كومسا منين تجيو تشريوهم يعني تعرفوا اين بارفان اللي صالح للشتاء، اين بارفان اللي صالح للربيع، اين بارفان اللي صالح للصيف، كومسا تاخذوا فكره. الوغ كيف ما قلنا ان شاء الله حتى الفيديو قادم بحول الله ونتلاقاو مع ان اوتر بارفان. الى عندكم بيان سور دي ريمارك، عندكم اقتراحات، نرجو تخليوهم ليا في لي كومونتير، وحتى الا عندكم دي بروبوزيسيون يعني على دوطخ بارفان خليوهم ليا، اولا الناس اللي مجربين هذا لو بارفان هذا حتى هما يخليو لينا تجربه عليه في لي كومونتير.